السلام عليكم الشيرات، جمعة مباركة، نصلوا على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. كي راكم دايرين خياتي؟ نتمنى تكونوا بصحة وعافية إن شاء الله يا ربي. كما راكم تشوفوا الشيرات، فيديو جديد جيتكم بالطاقة الإيجابية. أكيد راني نغيب عليكم الشيرات، لا غالب راني في التصليحات، في تبعوا الفيديو دوك تشوفوا. المهم هنا الشيره راكم تشوفوا الكسرة اليابسة حطيتها انا وخرتها على جهة. وحده سقستني على هاد ال gourmette، نقول لك اختي غير شريها بلا ما تندمي، مليحة مليحة بالبزاف. حبيبتي وحده قالت لي على الغوزونغ، نقول لك حبيبتي صاي قلعته راكي عارفه. المهم كما راكم تشوفوا الشيرات، وثاني وحده سقستني على الغسالة، نقول لك حبيبتي ما تندميش عليها، غير شريها وعينيك مغمضين، راهي لن تغسل غاية، تغسل لي الكوفيرتات، تغسل لي الجهة تاع القطن، المهم ما تندميش عليها وصاي. وهذه هي قلت لك كثر الحاجة اللي تعجبني فيها كي دايرين l'option تاع الكوفيرتا، يعني دايرين ال couverture هكا. المهم هنايا داير لك 7، يعني تخيري الوقت كي تبغي تنوض normal. وهنايا كيما راكي تشوفي التشليله، تخيري شحال تشلي من خطره. هنا الوقت مثلا عندك 6 سوايع ساعة على هذا الوقت باش تنوض، مثلا راكي خاطره ولا ديري لها الوقت كي يفوت هذاك الوقت تنوض فيه هي 22 دقيقة. المهم هكا. وفيها تاع التشلال، تبغي شحال من مرة تشلي، تشليها مرة زوج كيما تبغي القش يتشلل لك. déjà هاد l'option زوج مرات تشلال، 3 مرات، حتى ل6 مرات. هذه هي وحده طلبتني على هاد المهم الشيرات، ونتمنى الاخت اللي سقستني راهي تشوف في الفيديو، يا ربي راهي تشوف فيه. المهم الشيرات بالي شفتو في بداية الفيديو كنت ندير في الرقاق، ولدي قال لي ماما ديري لي الرقاق، وجاني كي الحلا والوعد، ما جانيش كيما بغيته الشيرات، ما فهمت من السميد، ما فهمتش والله ما فهمت الساعة هذه، ما فهمتش. درت البطاطا بالبيض، كل واحد وش بغا، هو بغى الرقاق درت له الرقاق. هذه هي خياتي. المهم الشيرات بعد اللي نقيت وسيقت، السميشه راهي دايرة حاله. كذلك وحده سقستني على قالت لي باش راكي تغسلي القش، نقول لك اختي بهذا اللايف تاع المساكين والليالي لو صاي كاين اللي غالي عليه. كيما قلت لكم بعد اللي نقيت قلت لك وسيقت وكاع صبحت الدار نقية، قلت ندير فنيجيلي تاع القهوة تاع الصباح، الله الله، ونحط راسي عليه كيما قال لك نرد راسي ومن بعد نوض لشغالي كيما لازم الحال. هذه هي خياتي. البرميل هنا الشيرات راه مثقوب لي، قال لي ولدي ندير له السكوتش، قلت له دير له سكوتش لا والو نشري واحد وصاي. المهم الشيرات ولدي شوفوا وين راه كارثة. كيما قلت لكم الشيرات هذه هنا للعشاء، يعني الصباح للعشاء. شا درت لهم؟ درت الطعام. نعم سيدتي درت الطعام. كيما نقولوا حنا normalement ليلة الخميس درت الطعام، لا ليلة الاربعاء درت الطعام. نقيت الدعوة هنا كل شيء راه يشعل الشيرات ليلة الاربعاء، كل شيء راه يشعل لي. وفي العشاء كيما قلت لكم درت لهم الطعام، جا واحد الطعام ما نحكي لكمش الشيرات، مرها لاخواتاتي فهمتوا، بنين وجاني طري. شواله درت له المطابخ الشيرات، كي ديري له المطابخ يجي طري. وهنايا الشيرات جيتكم للمسقي. شوفوا الشيرات شريت باركولي climatiseur brand. تبغوا التوضيح شوفوا الفيديو كيما هاك وراني نوضح لكم اكيد. شريتها 1800 يعني كبيرة، بغيت نديرها في ال couloir باش تبرد لي كاع الدار. كاين 1200، كاين 900، وكاين 1800، كاين 24 فهمتوا. انا شريت 1800 باش تبرد لي كاع الدار كما راكم تشوفوا الشيرات. غادي تقولوا لي شحال شريتيها ومنا؟ شريتها facilité، يعني يقلعوا لي من الشهرية 1,260,000 على 15 شهر، يعني كل شهر يقلعوا لك 1,260,000. وهنا الشيرات كما راكم تشوفوا كلشي راه مخربش، كلشي راه داير حاله في الدار، كلشي راه حالته حاله. قلت نصور لكم كيما هكا وتشوفوا باش نوريكم النتيجة النهائية كيفاش خرجت لي. ماركة بروند اكيد غنية عن التعريف. كما راكم تشوفوا شيرات الباب قلعتها، غادي تقولوا لي علاه قلعتي الباب. دوك تشوفون غادي نركبها، déjà راهي تبان لكم، حاشاكم وعزاكم الله. درتها في ركبتها هايا، لا شوفوا كي جات، درتها هنا فوق شغل. هذا هو الحل تاعها باش نفوتها على التواليت اعزكم الله. ودوك نوريكم وين خرجتها في الحاوش. غادي نهضر لكم دروك على الباب على قلعته. المهم الشيرات شوفوا وين ركبتها. ناس الغدوه من داك، يعني الصباح، خليت كل شيء مخربش، كل شيء حالته حاله، ودرت لهم هنا باش يتقهووا على الصباح، وال climatiseur اكيد راهي خدامه. هذه هي هنا ركبتها هنا في الحوش الشيرات. وهذا هو الباب علاه قلعته، parce que قال لي كبيرة بالبزاف وجاتني مهوده، تما قصصت الباب. هذا هو الحل. وقلت منها مطول نبدل الباب، ندير فيه طاقة ولا المهم اللي يخدم لي الباب ال cadre نقول له لصق لي فيه طاقة ويديره لي كسير على حساب، فهمتوا. هذه هي حبيباتي، وغادي نجربها ونشوفها، تما ما نعطيكمش رايي فيها حتى نجربها غاية الغاية. وهنا هاد ال madeleine اللي درتها لهم، درت فيها هاد الشوكولا، يعني خير من اللي ديري مينه وتذوبيها، تشري هادي directe تفرغيها كيما هكا تخرجي بالفايده. زوقتها ب noix de coco كما راكم تشوفوا. وهذه هي حبيباتي، فتقهووا بيها. شوفوا كي جات، تسمى هذه ليلة الجمعه، فهمتوا. هذه هي خياتي، قلت انا يتقهواو بال madeleine، والغدا ندير لهم غير اللوبيا وغصاي. جات ما شاء الله. تقولوا لي شدرتي فيها وشدرتي؟ 3 حبات بيض، كاس تاع سكر، كاس ناقص اصبع تاع الزيت، 2.5 كيسان تاع فرينه و la levure اكيد، وكاس تاع حليب. هذه هي، خلطتها مليح ودرتها طيب. وهذه هي، زوقتها بالشوكولا، يعني تجي مليحة بالبزاف، يعني خير من اللي نديرو المينا، يعني شوكولا تاع مينا ديك اللي تذوبيها. وانا في الغداء اكيد الشيرات درت لهم بوزلوف كان عندي هكا طيبتها، قلت خير ما اللي يضيع لي، وزدت درت اللوبيا. اللوبيا هذه هي الشيرات. اللوبيا تقولوا لي عليها، parce que صبت شوية وقلت mais لا راهي عندي اللوبيا نديرها لهم وصاي. المهم الشيرات وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى ان الفيديو تاعي يعجبكم، وما بغيتش نغيب عليكم، يعني قلت باش تعرفوني كي راني دايرة. نقول لكم مع السلامة في فيديو جديد ان شاء الله، bye bye.